السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم سيسيات مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي بسكوي ديال الاطفال وحتى الكبار. كيجي رائع. هو بسكوي برانس اللي يعني بحال اللي كيتباع. غادي نحضروه في البيت بطريقه سهله صحيه، وايضا ما غاديش غتشوفوا انه ما كيتوفرش لا على البيض ولا على الزبده، يعني مكونات اللي اقتصاديه جدا وكيعطينا كميه كبيره. هو بسكوي اللي معتمد عندي، والوصفات القديمه عندي في الموقع. فنزولا عن الطلب ديالكم لانكم بغيتوا تشوفوا يعني هاد الوصفات اللي كنت منزله في الموقع فقط بالصور، بغيتوا تشوفوها فيديو. فهاد المره ملي كنت كنحضروا قررت انني نصوروا لكم. فكما كتشوفوا يعني ديجا حضرته هنا، كما كتشوفوا انني حضرته باشكال مختلفه فقط يعني نفس العجين. فغادي نخليكم دابا مع المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. فكنحتاجو كاس ديال السكر سنيده، فهنا كنعبر بكاس ديال العنبه. ممكن تعرفوا المقادير الا بغيتو كميه اكبر. كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، حليب بارد، رشه ديال الملح، قشره ديال الحامضه اولا ممكن ديروا ساشي ديال السكر فانيلا. وهادو اضافه على البسكويت اللي كنت كنحضر من قبل. هادو هنا ضفت زنجلان، وعندي لافوان اولا الشوفان واللوز اللي محمرين، ومن بعد غادي نطحنهم كما كتشوفوا زليفه صغيره. فهادو اضافات صحيه لوليداتنا. 2 خميرات ديال الحلوى، والدقيق على حسب الخليط. فكياخذ لينا تقريبا واحد 6 حتى 7 ديال الكيسان. اذا اول شيء غادي نطحن هاد اللوز مع لافوان والزنجلان، غنطحنهم مزيان حتى يتنيلوا. ثم في اناء اولا في قصريه كما كتشوفوا كنوضعوا السكر، كنضيفوا الحليب، وكنضيف الزيت، كنضيف ايضا رشه ديال الملح، وكنخلط هاد المكونات مزيان حتى كيذوب ليا السكر. ثم كنضيف القشره ديال الحامض. كما قلت لكم هنا ممكن تعوضوها بساشي ديال السكر فانيلا، كيف ما يمكن لكم تعوضوها بقشره ديال الليمون اولا البرتقال. ثم كنضيفوا الخليط اللي طحنا ديال اللوز مع الشوفان اولا لافوان والزنجلان. كما قلت لكم بعد ما كنكونوا حمرناهم كنخليوهم كيبردوا، كنطحنوهم مزيان. ثم كنبداو نضيفوا في الدقيق والخميره، يعني حنا كنجمعوا في الخليط ديالنا حتى كيتجمع لينا مزيان. كما قلت لكم هنا كياخذ لينا بين 6 7 الكيسان على حسب نوع الدقيق. كما كنجمعوا العجين ديالنا كنخليوه جانبا كيرتاح شويه. نطلقوا العجين ديالنا بالمدلك مزيان، نحاولوا اننا نطلقوه رقيق لانه من بعد غادي نلصقوا وحده مع وحده. الافضل انه يكون رقيق وفيه خميره يعني كيتنفخ شويه. وهنا الخميره ممكن انك تنقصوا منها، يعني ديروا غير وحده اولا وحده ونص الا كان الجو سخون. وما كناخذوا قطع دائريه يعني بالقياس اللي بغيتو. كما كتشوفوا كنقطعوا دوائر. ناخذوا مشط كما كتشوفوا، مشطه مدوره طبعا كتكون جديده، وكنغسلوها مزيان بالماء سخون، وكنضغطوا على الدوائر ديالنا. فهنا ممكن ديروا يعني تشكلوا دوك التقيبات بالفرشات، غير هي ما كتعطيناش يعني بشكل مقاد بحال المشط. كما كتشوفوا يعني عند هذوك السنينات كيجيو مقادين ونفس الشكل يعني شكل دائري. كنصفوا البسكويت ديالنا في انيه وكندخلوه الفران حتى كيطيب وكيتحمر، ونطلقوا باش نشوفوا طريقه التزيين ديالو. بالنسبه للتين فانا ممكن تذوبوا الشوكولا فقط وتلصقوا وحده مع وحده، اولا كيف ما درت هنا حضرت كاناش. فخديت كريمه سائله اللي سخنتها مزيان في ميكرووند، وهنا كنضيف ليها الشوكولا، يعني كميه ديال الكريمه سائله كنضيف لها ضعفين ديال الشوكولا. مثلا درت 50 غرام ديال الكريمه سائله غندير 100 غرام ديال الشوكولا، وهي سخونه كنخلط فيها هاد الشوكولا مزيان حتى كيذوب. ثم كناخذ قطعه ديال البسكويت كنوضع فيها كميه ديال الكاناش ديال الشوكولا، وكنوضع عليها قطعه اخرى ديال البسكويت وكنضغط. كنمشي بهذه الطريقه حتى كنكمل لي بسكويت ديالي، ونتلاقاو باش نشوف الشكل النهائي ديالهم.
اذا هذا الشكل النهائي ديال البسكويت ديالنا كما كتشوفوا، فكيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا وكيجي لذيذ ومقرمش. واللي بغاه مقرمش اكثر ممكن انه يعوض سكر سنيده بالسكر الاسمر، يعني يدير نص كميه ديال السكر سنيده والنصف الاخر يديروا كاسوناد اولا السكر الاسمر، لانه كيعطي قرمشه في البسكويت. نتمنى الوصفه تعجبكم وتجربوها. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات اومنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما، بالصحه والراحه.